محبي مفروشات محجوبي، السلام عليكم ورحمة الله. معكم اليوم خوكم محجوبي، جاب لكم واحد الصالون تبارك الرحمن. بعد الطلب الكبير قلتوا لي ورينا واحد الصالون في سلطانه، جاكم الرد. واحد الصالون الله بيمشي المزوضه، تحية لمولاتو من هذا المنبر، لاله سلطانه الرقم واحد في المبيعات في المغرب. الحمد لله توفقنا باش نديروا لهذا الصالون بال éponge العالي، éponge عالي فيه 50 سنتيم في العلو كما تلاحظي مولاتي، 50 سنتيم في العلو، 70 في العرض، باش ما ياكلكش من العرض ديال المحل ويبان داكشي يا سلام. بالنسبة لل départ لاله مولاتي درنا الصاري كما تلاحظي. بالنسبة les petits coussins ديما كنضربوا نص نص، باقي واحد ال coquillage بتلصق هنا. la façade الاخرى بال grenat لاله مولاتي، مولاتو حارت ما بين l'orange وال grenat، في الاخر اختارت ال grenat، درنا لها ال grenat الله يسهل عليها في هذا النهار. الصالون ديالها جا تيفنن. بالنسبة لل matelassé اللي دخلناه بهذا ال matelassé 2026 اخر حاجة دابا كاينه. بالنسبة للون ال beige chameau. بالنسبة les petits caldos، les petits coussins درناهم فاليز بحال هكا، جاو يا سلام بالموزونه نص نص، داكشي مفركس. بالنسبة للمخده جات face في الورده في التاج كي تلاحظوا، شو تبارك الله les détails، شوف ال dessin اللهم بارك. بالنسبة la façade الاخرى بغاتهم بال simple، جاوها زوينين. هاد الناس اللي جاو ما تيهمهمش الثمن، هاد الناس اللي جاو بغاو الجودة. بالنسبة للمحجوبي تيدير احسن ثمن في العالم، ما غادي تحيري ما غادي تشكي في الثمن. بالنسبة للفرماجه كما تلاحظي كتجي هائلة في ال éponge العالي، كتجي زوينة كتجي مفننه، درنا هاد الشكل فيها. بالنسبة ما بين الفرماجات درنا matelassé، هاد الفرماجه بحال هاد الفرماجه جا داكشي تيفنن تيهبل. بالنسبة للزربيه، الزربيه حارت مولاتو واش دير ال grenat ولا دير البيج. اش بانت لك الحاجة، نديرو ال grenat ولا نديرو البيج؟ اش بان لك في هذا الصالون؟ ال grenat بيجي زوين. الحاجة قالت لكم بتجي ال grenat، ومولاتو راه باقا حيره ما بين ال grenat وال beige. اللي بغات مولاتو ها les commentaires، قولوا لنا الراي ديالكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، وهي راه غادي تختار. بالنسبة للصالون كما تتلاحظوا راه جا هائل تيهبل. كي جاك هذا الصالون الحاجة؟ مرحبا. هذا الصالون بيمشي المزوده. بالنسبة للوينات ديالها كما تتلاحظوا لاله مولاتي سيدي مولاي، عندنا الزريق bleu jean تبارك الرحمن يا سلام، تيجي تيهبل حتى هو تيجنن. دابا نصور واحد الصالون فيه. بالنسبة لل beige taupe هو هذا. بالنسبة لل vert عسكري الله يبارك، شوف اللوينات اللي داخلين فيه داكشي يا سلام، و les détails و les dessins تبارك الرحمن. واللون التحتاني راه هو هذا، وفيه البيج مفتوح blanc cassé تا هو تيجي رائع. لاله مولاتي اخر الاواخر عند خوكم محجوبي، راه وريناه لكم ذاك النهار تاع الثمن 220، تيبقى في 200 درهم للمحبين ديالنا. بالنسبة هاد لؤلؤة جاسم تبارك الرحمن، شوف تبارك الله ال matelassé كيف تيجي معاها الله يبارك. لاله مولاتي سيدي مولاي، بغيتي شي حاجة سكرينيها صيفطيها اخوك محجوبي. حنا في اليوتيوب هنا كناخذوا راحتنا، كنبينوا لكم ادق التفاصيل. بغيتي شي حاجة زوينة راه كاينه هاد سلطانه، كاينه هادي، كاينه تبارك الله هاد سلطانه Pro Max. بالنسبة للموبرا راه دائما موجود عندنا، شو تبارك الله الرحمن الموبرا محفره زوينة خفيفة ظريفة، هادي ما كتموت ما كديموضا. بالنسبة لمولات الباندا راه دائما عندنا 149 درهم عند خوكم محجوبي، غادي تجي تستافدي. لاله مولاتي سيدي مولاي، اربعة اللوينات اربعة الشكيلات، شو الطرزه كيفاش تجي. هانا ها ال blanc cassé ديالها، هانا ها ال beige taupe ديالها، هانا تبارك الله هاد اللوين مشى ليا كاع سميتو تبارك الله ال vert eau. مرحبا والف مرحبا لاله مولاتي. بالنسبة للريدويات، هاد الريدويات راه عاملين 50 درهم زوينين. بالنسبة لهادو 50 درهم، جي تفرشي لاله مولاتي، سكريني نصاوب لك الصالون ديالك يا سلام. لاله مولاتي سيدي مولاي، رقم الهاتف ها هو نعت اخر الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله. وبارطاجي مع الحباب وديري واحد ال like واحد ال commentaire خفيف ظريف، ولا تنسايش الزربيه، قولي لي في ال commentaire الزربيه اللي بغينا نديرو للسيدة. والسلام عليكم ورحمة الله. وعندنا واحد الجائزة غادي نديرو واحد القرعة ان شاء الله الرحمن الرحيم مورا العيد. وعندنا فيها rideau ان شاء الله غادي يفوز به واحد ولا وحده منكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم. كنتواجدوا في مراكش، شارع العيون. بالنسبة للناس اللي جاية من الاحباس تيجيو tout droit، تلقاو اتصالات المغرب، حنا en face معاهم. بالنسبة للناس اللي جايين من فران تراب، من المحاميد، تيجيو tout droit، تلقاونا à droite en face مع اتصالات المغرب. النعت واضح وبين، مفروشات محجوبي ترحب بكم، والسلام عليكم ورحمة الله.